يعني عملتوا هادي الفوضى وبدكم ياني عنكم أرضى. يعني عملتوا هادي الفوضى بدكم ياني عنكم أرضى. أنا ما رح أرضى ولا رح أهدى إلا بقتل وهالقد قده. طيب أنا ما رح أضربكم لما الصح أحكي ولقنكم. طيب أنا ما رح أضربكم لما الصح أحكي ولقنكم. كلمة حاضر بدي منكم ما تغلطوا قولوا شو قلتم.